السلام عليكم ورحمة الله. زي ما انتم شايفين كده، ده الفوم. الناس اللي بتسألني على الفوم اللي شغال حاليا هو دوت الفوم. طبعا في منه تخانات، ده يعني دي 3 سنتي، في سنتي وفي 6 ملي وفي 2 سنتي وفي 5 وفي 10 وفي زي ما انتوا عايزين. ماشي. وفي ناس بتعمله قاعدة عرضي. ماشي. طبعا بالنسبة للتنجيد، اي حاجة في التنجيد لو هنستخدم ده هنستخدم السنتي او الاتنين سنتي، اللي هو مثلا تخانة زي دي كده، دي هنحطها اللي هي الفرشة اللي تحت الشلتة، اللي تحت الشلتة. ماشي. دي اللي ممكن نستعملها. اما انا اي حاجة تانية لا، ما ينفعش طبعا. ده ما ينفعش في التنجيد خالص. طبعا اللي بيحط دوت في التنجيد بيوفر. ماشي. لانه دوت مش عملي، واللي بيعمله قاعدة عربي طبعا مش عملي. ماشي. بيجي عليه وقت وبيهبط سريع الهبوط. ده انا بعمله كلحمية في الشغل، يعمل لحمية في الشغل على الخشب. يعني احط مثلا، اجيب السنتي او الاتنين سنتي احطه مع القماش، فبيديني لحمية بدل ما يبقى على الخشب، او احط مثلا سفنجة الرفايع وتهبط مني مثلا على طول، لان الرفايع ما بيبقاش فيها الكثافات العاليه اللي هي قد كده. فدوت بالنسبه لي حلو، بيديني ايه اللحميه اللي تحت الخشب، اللحميه اللي فوق الخشب. ماشي. ما احسش بالخشب. ده الميزه بتاعته. بس اما بالنسبه للتنجيد فما ينفعش طبعا، ولا ينفع القعده العربي. بيبوظ بعد فتره قصيره. ماشي. لان زي ما انتم شايفين كده، لو انا هتك عليه كده اهو صبعي، شايفين التجويفه دي؟ معرفش هي باينه ولا لا. ماشي. فبيبقى فيه تجويفه فما بيستحملش، فبيهبط على طول. فما ينفعش في التنجيد. ده بيتحط في ارضيات المساجد، اي حته مكان فيها رطوبه بتاع، ممكن حوائط يتلف بيها عشان خاطر الرطوبة برضو والكلام دوت. وممكن الصوت، مع ان الصوت هو السفنجة افضل كده يعني. اما بالنسبة للي انا عامله دوت، ده معمول لشخص بيطلع جبل والكلام دوت، اللي هم بيسلقوا الجبال. ما تنسوش اللايك والشير وكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.